السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. مشاهدين هذا الفيديو نتحداكم ما تبكوش كي تشوفوا صالح أوقروت كيفاش ولا. هذا الوجه اللي ضحكنا واللي أسعدنا واللي عشنا معاه أيامات رائعة على التلفزيون الجزائري. vraiment تأثرت به كي شفته في هذه الحالة. دخلت بحثت وشفت المرض تاعو وشفت الألم تاعو، كيفاش souffra، كيفاش راه قعد عامين في الخارج وهو يعالج بعد ما نحاولوا المرم اللي في راسو، وكان ما عندهمش أمل ولو لثانية أنه يعيش ولا أنه يفطن من العملية تاعو، لكنه استيقظ وكان وعاش بعدها، وزاد موراها دار عملية وبقى في الغيبوبة لمدة 22 يوم وفطن وها هو أمامنا. لكن واحد للأسف واحد القلب يتقطع، لأننا نحسوه أنه أب تاعنا، نحسوه أقرب أشخاص لينا. تفكرناه في العرس تاع سهيلة اللي كان ظهر بعد غياب طويل، صح بان وشفناه في العرس فرحان، ومن بعد هذا الصور شفناها من المهرجان تاع عنابة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حقيقة كاين ناس عزاز بزاف على قلبنا، كاين ناس ضحكونا وعشنا معاهم ونسينا الألم معاهم. وهذا الشخص صالح أوقروت، عمي صالح أوقروت ولا صويلح ولا، لا حول ولا قوة إلا بالله. وليدو من الناس المعروفين، لازم عليه يرفه على الناس ويضحكهم، وهو في قمة الأسى وهو في قمة الألم. قال لك كان لازم عليا نكمل الحصة تاعي في التلفزيون على الرغم من الألم. هنا هو وملكة بالباي في مهرجان عنابة، يتكلم بصعوبة، يخرج الكلمات بصعوبة. شفناه في عرس سهيلة يتكلم بصعوبة. قولوا لي شكون ما تأثرش كي شاف الصور تاعو عبر مواقع التواصل الاجتماعي. شفناه في عرس سهيلة، انا شفتو قلبي تقطع vraiment، ما قدرتش ندير لكم فيديو. لكن اليوم كي شفتو قلت بالك الفيديو تاع لينا ندعولو. كي ندعولو الشعب الجزائري كامل يدعيلو، نحطو اليد في اليد ندعولو ربي يشافيه ان شاء الله، ربي يرفد عليه، ربي يقويه على هذا المرض، مرض ماشي سهل، ربي يقويه ويقدره ويشافي أمة محمد كامل اللي نقاسوا بهذا المرض. لا حول ولا قوة إلا بالله، ماشي سهل. احنا رانا عائلتك عمي صالح، احنا العائلة تاعك كامل ورانا ندعيو لك ربي يشافيك.